أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن متى تبدأ وتنتهي أيام التبويض، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة بروق الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. التبويض أو الإباضة هي عملية تحدث لدى كل امرأة بالغة عندما يتم إطلاق بويضة ناضجة من المبيض، والتي تمر من خلال أنبوب قناة فالوب، وتكون في تلك الحالة جاهزة للتخصيب، حيث تنتج كل شهر مبايض المرأة عددا من البويضات، وتمر في النهاية بويضتين فقط، وتبدأ بطانة الرحم في زيادة السمك للتحضير لتخصيب البويضة. وإذا لم تجد الحيوانات المنوية ولم يحدث الحمل، تموت البويضات وتحدث الدورة الشهرية ونزول الدم. ووفقا للجمعية الأمريكية للحمل، فإنه يتم قياس الدورة الشهرية للمرأة من اليوم الأول من فترة الحيض حتى اليوم الأول من الفترة التالية، وفي المتوسط يكون عادة ما بين 28 إلى 32 يوما، ولكن بعض النساء قد يكون لديها دورات أكثر أو أطول بكثير. وتحدث الإباضة لدى معظم النساء في أي وقت بين اليوم 11 إلى اليوم 21 من الدورة، ويكون العد من اليوم الأول من الدورة الشهرية. ويمكن حساب الإباضة عن طريق اليوم الأول من آخر فترة الحيض، أو عن طريق حساب 12 إلى 16 يوما من الدورة الشهرية القادمة، وتكون تلك الفترة أنسب فرصة للحمل. وينقسم دور عملية التبويض إلى مرحلتين. المرحلة الأولى من دورة الإباضة تبدأ في اليوم الأول من آخر فترة الحيض، وتستمر حتى حدوث التبويض. هذا النصف الأول من الدورة يمكن أن تختلف اختلافا كبيرا عند كل امرأة، ويحدث في أي يوم من 7 أيام حتى 40 يوما. والمرحلة الثانية من الدورة تبدأ من يوم التبويض حتى تبدأ الفترة التالية. تلك المرحلة لديها جدول زمني أكثر دقة، وعادة ما يكون فقط من 12 إلى 16 يوما من الإباضة. وقد تؤثر بعض العوامل الخارجية مثل الإجهاد والمرض على التبويض الخاص بكل امرأة. ومن علامات حدوث التبويض حدوث تغير في سائل عنق الرحم إلى مادة رطبة تشبه بياض البيض قبل حدوث التبويض وحتى تنتهي تلك الفترة. كما يحدث أيضا ارتفاع في درجة حرارة الجسم ما بين نصف إلى 1 درجة مئوية، بالإضافة إلى الشعور ببعض الانتفاخ أو ألم طفيف أو بعض التشنجات. وإليكم الآن بعض الحقائق عن التبويض، حيث تعيش البويضات من 12 إلى 24 ساعة بعد مغادرة المبيض، وعادة يتم إطلاق بويضة واحدة فقط في كل مرة من الإباضة. كما أن التبويض يمكن أن يتأثر بالإجهاد أو المرض، وقد تعاني بعض النساء من بعض الدم الخفيف أثناء الإباضة. وزرع البويضة المخصبة عادة يحدث في 6 إلى 12 يوم بعد الإباضة. وعندما تولد المرأة يولد معها الملايين من البويضات غير الناضجة التي تنتظر بدء عملية التبويض. وإذا لم تخصب البويضة تموت وتتحلل ويتم امتصاصها في بطانة الرحم، وهو ما يسبب الحيض. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وتلقى آراءكم في التعليقات.